بصير، قول لها يا بنتي ما بصير، ما بصير اذا تجوزتي تعملي اكثر من علاقة، بتصير قحبة. قول لها هيك، قول لها يا بابا انت اذا تجوزتي وعملتي اكثر من علاقة بتصير قحبة. وقول لها فهمها ايش القحبة، فهمها. قول لها يا بابا القحبة انسانة ما هي منيحة. ورجيها فيديو لمايا خليفة، قول لها شوفي بابا هاي قحبة، هيك بتصيري بعدين. فهمها، فهمها يفضح قرونك. قول لها شو عم بصير في الدنيا. قول لها يا بابا اذا انت متجوزة خرا ما بصير تدخلي تحكي من الفيس مع واحد تاني، ما بصير، ما بصير تقولي هذا رفيقي بفضفض لي، هذا انتيمي، ما بصير يا بابا، لانه انت تجوزتي، خلص خلص يا بابا انت تجوزتي، صار عندك رجال، صار عندك رجال يا بابا. فهم الموضوع؟ قول لها هيك الموضوع، قول لها بس يا بابا انت لما متجوزة وعم تروحي تحكي على الماسنجر وعلى الانستغرام وعلى طيز ابوي مع واحد واثنين وهدول رفقاتي، لا يا بابا هدول ما رفقاتك، هدول ما رفقاتك يا بابا، هدول اصحابك وانت قحبة يا بابا. هيك قول لها، فهمها، فهمها الله يوفقك، فهمها. اذا ما تفهم منك ورجيها الفيديو، اشرح لها، اشرح لها يا اخي، اشرح لها، اشرح لها حاج. يعني اذا انت عرصه ما في داعي تبعتها لعند واحد مو عرصه تساوي عرصه تركب له قرون. لا قول لها يا بابا القحبه ما كويسة، القحبه يع، القحبه كخ، القحبه تفو. فهمها، فهمها صدقني فهمها، كرمالي فهمها. الله يوفقك، الله يوفقك. لانه ما هي مشكلة بس انه انت مقورن عم تبعت عند واحد يقورن، لا لا، وعم تخلف اولاد عم بيطلعوا عرصات وتجيب بنات يطلع، يعني عم بتكاثروا، عم تكاثروا. انت سبب مشكلة، انت وبنتك سبب مشكلة كبيرة بهالحياه. انت عم تضايقنا، انت عم تخنقنا، عم تخنقنا كلياتنا، عم تخنق مجتمع كامل. فهمها وعيها والله ما عيب، فهمها وعيها. قل لها هذا الموضوع خطأ يا بابا، ما بصير، ما بصير يا بابا، اذا بتصيري احمد ازعل منك. بركي بتسمع منك يا اخي، بركي بتسمع منك يا عرصه. ما يعني ما بتفهم، ما بفهموا، عم فكروا هذا الموضوع انه، عم فكروا هذا الموضوع انفتاح، عم فكروا هذا الموضوع انه انا اليوم 2023، انا الي انا حره، انا حره، انا هذا رفيقي، هذا رفيقي شو يعني؟ انا اذا حكيت مع رفيقي شو يعني؟ شو يعني؟ انت متخلف، انت رجعي. لك لا انت احبه، انا مالي متخلف ولا لي رجعي، انت احبه. كثير بسيط الموضوع، كثير موضوع بسيط، بس ما يعني ممكن هي سمعانه كلمة احبه، سمعانه، ما هي عرفانه ايش معناها، فاهمه، فاهمه. ادخل على هي ورجيها من ورجينا يا خليفة، قال لها شوفي يا بابا هي هيك الاحبة، هيك بدك تصيري، هيك بدك تصيري يا بابا. اكيد بتقول لك لا، لانه الموضوع مقرف، الموضوع مقزز، فاكيد هي اذا توعت وفهمت ما راح تتقبل الموضوع. يفضح بليسكم اقسم بالله العظيم. كل واحد شو هاد يا رجل؟ شو هاد؟ شو هاد عم بصير؟ مو طبيعي، اللي عم بصير كثير over، اللي عم بصير مو صرخة روح، مو صرخة روح، لا. تعبت، تعبت، تعبت. انا بطالب الحكومات العربية كلها يا جماعة، ارجوكم بدل ما تحطوا لنا فياجرا بنهر قويق ونهر الفرات وتخلوا الشعب ينمحن، حطوا فياجرا يا اخي، حطوا فياجرا بنهر الفرات وبنهر قويق، بس حطوا معه لحم جمل، حطوا بول بعير، بركي العالم تنتخي بقى، بركي الشرف بيشتغل، بركي الوضع برجع تصحح. هيك بصير في توازن، في توازن بصير بين فياجرا وبول البعير. بواحد بيعرف يحكم حاله وين يروح في حاله بقى، بتصير تحكم قدراتها لجوزها. تصبحوا على خير، وسنة جديدة من أول 2023 ابتدت معي بأول ماسنجر، قلت لي يا وخذ 25 مليون. لا يا جماعة، لا لا، ولو مالي حاكي مع الرجال وقايل لي رجاء، أنا كنت أحكي اسم المخلوقة وأنا كنت أفضحها، أنا كنت أنشر على الحبيل. لو ما الرجال قايل لي من بعد إذنك الموضوع عندي وخالص رجاء، أنا بهالموضوع من بعد أمرك، ولا كنت أقسم بالله العظيم ريد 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 يعني أطالع الدش. قولوا قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين، ويعطيكم العافية وفرصة سعيدة، وحسبي الله ونعم الوكيل. السلام عليكم. شلون بنتهي هذا؟ انهاء، bye bye حبيبي احمد، راح اسكر ورجع احضر عمري. السلام عليكم.